السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد، قناة اللي رانا نتبعوا في الاوضاع، خاصة وين رئيس نادي ليون اولاس اللي صرح، ورغم انه يتكلم ويقول لك انا ليس لي دخل في هذه الامور، ومن اراد الفوز بعوار لازم يسرع. عارف شكاين هو مي قال لهم لازم يسرعوا اللي بيدي عوار، هو ما قالهاش الاتحادية الجزائرية، هو قالها الاتحادية الفرنسية، وين قال لهم ماذا بيا نشوف عوار في الفريق الفرنسي. وحنايا قبل ما عوار لازم العوار كيما شفنا كيفاش بنزيما وهو مشكور وين قالوا لعب في الجزائر، نطلبوا من عوار حنا كمناصرين الفريق الوطني الجزائري، وماذا بينا واحد لعاب كيما هذا ماذا بينا يجي باش يتشرف برفع العالم تاع اجداده، العالم تاع والديه، العلام تاع والديه، الالوان الوطنية ماذا بينا. بصح شتي لا لازم التحرك من الاتحادية، لازم التحرك. حنا كي نقولوا رئيس اتحادية، انا نهدرها والله العظيم لا صح، رئيس اتحادية راه لاهي بالبيع اللاعبين هذا الشهر déjà. شوف راه في تونس، راح مع مزياني، راح لتونس، راح للصفاقسي مع مزياني باش يبيع اللاعب تاعو، باش يدي اموال. هذا اللاعب اللي راه يجري gauche droite باش يدي الاموال. هذا الرئيس هذا اللي راه يبيع في اللعابه رؤساء النوادي، شوف كيفاش راه يخدم. يعني شوف انا والله ما في انا نشري في انايا، بصح نشكروا ناس، كاين ناس جزائري. شوفوا التعليق تاع زتشي، شوفوا التعليق تاع زتشي اللي داره الناس تجري باش يروحوا يجيبوا لعابه، هو يروح يتبع. مازال عندنا رئيس تاع صحافة، رئيس تاع journal. شوف التعليق تاعو، شوف عرفت شو قرات، شو التعليق تاعو لازم تفهموا. شوف التعليق تاعو، شوف كي داير، تشوفوا شتو. يعني هذا التصريح تاع عوار شاب واعد والاثارة اهتمام بالماضي امر طبيعي. حنا باين نقول لك كلمة يا رئيس اتحادية، دروك انت يا هذا انت جمال بالماضي راه يعمل في المستحيل باش يجيب لعاب، راه حاس هذا اللاعب القيمة تاع هذا اللاعب. الا انت ما تقيمش هذا اللاعب، هذا اللاعب تقارع لفرنسا تعيط له، راك تقارع ديشون يزيد يعيط له، عيط له الخطرة اللي فاتت وراك تزيد تقارع ديشون يزيد يعيط له، راك تطلب في ربي الليل مع النهار باش ديشو يعيط له في ما تجيبش. تطبقوا القانون تاع بلاكار، باش تطبقوا القانون تاع بلاكار، راكم تحوسوا على القانون تاع بلاكار طبقوه 100%. يا ولي هذا اللاعب اللي لازم على بالك، باين نقول لكم نعطيكم حاجة، على بالك باللي بابا لكحل فيكتور هو اللي جا للجزائر، هو طلب ولده باش يلعب هنا ولا ما على بالكمش؟ هو جاب الملف الباب، جاب الملف الاتحادية هنا. على بالكم باللي هو راح مع يقولوا له زبير، يقولوا له زبير، هو مغترب وراه خدام هنا في ما تعرفوش بالك، خدام هنا في الاتحادية الجزائرية، روحوا سقسوا عليه مليح عشان نقول لكم. على بالك باللي هو وبابا فيكتور بابا فيكتور لكحل راحوا دفعوا ال dossier تاعهم، دفعوا له ال dossier في الفيفا ولا ما على بالكمش؟ على بالكم باللي لا مدان لا زاتشي راحوا دفعوا. على بالكم باللي رفدوا الملف منا من الاتحادية وقعدوا 3 ايام باش عطاوهم الملف، تقول بيخلصوا ما عرفتش ما يخرجوا، يقارعوا ويروحوا من بعد روح شيه مازال ما جاش، روح حتى الغدوه باش جابوا الملف وداه باباه باغي ولدو يلعب في الجزائر. دوك انتم كي تقارعوا العوار فانيك باباه يجي يحوس على الملف تاع ولده، راه خرج passeport وحده دا الملف للفيفا. هذا لو شيطان، راكم كبار، راكم كبار. حنا خاصنا يا ودي شوف دقدقوا هذا ال championnat، بصح الفريق الوطني خلوه فيترينا، دقدقوا الفريق الوطني. واش راكم باغيين؟ البطولة دقدقتوها، البطولة كملتوها. دروك ما راناش فاهمين حنايا والله العظيم. عطونا كيما يقول لك مازال الاتحادية ما تحركتش، مازال حاجة ما تحركتش. دروك وينتا اللعابه هذو راهم يروحوا وينتا؟ بالرحمة البارح مركب بنت ما طيقوش، مكاش لي يقول، مكاش لي يهدر. بالرحمة مركب بنت coup franc راسك يحبس. انت راك مع الطريقة، مازال الطريقة المشروع يا زتي. انا نقولها لك direct، انا نقولها لك direct زتي، انت راك مع المشروع تاع ماجر. ماجر mais كان ما يعيطش لبن ناصر، ما يعيطش لادم الوناس، ما يعيطش يجيبهم ويقعدهم راسو كيما طايدر جابوه من ثلاث قارات، ثلاث قارات، l'Afrique، l'Europe، ماريكان، جابه وقاعد. انت مع المشروع تاع اللي كان يمشي به ماجر. انت ماذا بك اللعابه تاوعك يلعبوا لا في تدي لهم لاعبين دوليين كيما هذا اللي ديتو بالخاف لتونس صفاقس. انا ديتو شكي كيفاش ركبتو وديتو وروحتو وتجريو منا وت négocier وكلش. هاو négocier انت، روح جيب لاعب. ها راه يقارع يقارع، طايب يقارع، بصح قيموه. هو كي دروك حنا ما فهمناش. اللي باغي يروح يخدم يروح هو يحوس على الخدمة. الا انت باغي الخدمة وباغي تنجح، انت روح حوس على اللعابه. انت روح تقول لجمال بالماضي يا هذاك اللاعب عجبك، بات له عند الباب، بات عنده. خاطر له الشيطان هذا تربى، هذا زاد في فرنسا، تربى في ليون. اولاس ماذا بي اولاس ما على بالوش، اولاس يحوس على الدراهم. ماذا به يلعب في فرنسا، يروح équipe كبيرة في يبيعه بالدراهم. خاطر رباه من les poussins عنده. ماذا به يدي دراهم كبار، بصح ماذا به هو، ماذا به يروح لفرنسا. بصح هو هذا عوار حسب الناس اللي يتصلوا بينا ويقول راه طايب. دروك ديك خطره وراوه فيديو مع باباه فرحان، قال لهم انا جزائري. هاو هو يقول لك بيبعرر ولا هاو بيبعرر. تما انت زتي ما زلت تتبع دير في ذاك البيان اللي درتوه، البيان تاع لازم يجوا بدون هكا، يجوا صايك ارواح هكا اربح، يجونا الاشهارات حنا ندو الدراهم وانتم ما تدوش. يا ودي هذه مكاش، هذه الدعوة تبدلت والناس راهي كلش دراهم وكلش لازم الدراهم ماشي يمشي لك باش يمشي لك كلش. ما بقاتش هذه تاع باطل، هذه مكاش باطل. انت راك تلعب، انت راك تبيع اللعابه باطل، راك تمدهم باطل. انت 2007 2007 تعقلوا لها اللي درنا كاس افريقيا هنا، لعبوا هنا في وهران وتموشنت وكلش. هما 2008 هما لا الحاج محمد قال لزاتشي اعطيني سبع لعابه، قال له لا اعطيني الدراهم باش نعطيهم لك، اعطيني الدراهم باش نعطيهم لك. هذا السبب للعابه تاع بارادو ما كانش يلعبوا في l'équipe nationale. قال له اعطيني الدراهم l'équipe nationale اعلام باش يروحوا يشرفوا الجزائر. قال له اعطيني الدراهم، هذه كاع ما على بالكمش بها، انا بصح نقولها لكم. قال له اعطيني الدراهم، داروا خلاهم شو تبكي، خلاهم داروا تربصات لعبوا les matchs amicaux. mais جات Coupe d'Afrique شدهم، قال له اعطيني الدراهم باش تلعب، باش يلعبوا عندك في l'équipe nationale. شت انت زتي demander الدراهم باش يلعبوا في l'équipe nationale، demander الدراهم باش يروحوا يلعبوا في l'équipe nationale، demander الدراهم. قلت له اعطيني 150 مليون للاعب، اعطيني في اللاعب اعطيني 150 مليون باش يشرفوا الجزائر. اما لا والحاج ما بغاش وخلى لك خليعك تاكله، وتجي اليوم تلعبها تحضر وتقول لهم باللي لازم يجوا يلعبوا. انا جاي من بلاد لبلاد راكب في الطياره، ال risque يروح ي risquer لك في l'Afrique في طيارة حي ميت، في طيارة في السماء حي ميت، راكم حاسبين. يجي هي باغي يلعب لك يا هكا، لا اشهارات لا امتيازات لا والو، يا هكا زعما كي هكا يبردو صاي، ارواح برد ارواح صاي. هاي كي ما تكونش كاين، ما كاش لا يلعب باطل. ورونا اللعابه هنا لم يلعبوا باطل، ما كاش. هي هنا في تادلس يدو prime يلعب يدي 1,500,000. هنا تادلس يدي 1,500,000. هنا في ويلي سيقابتهم مرا لهنا في تاع عبان رمضان في ويلي عبد الملك رمضان يقابتهم هنا في ويليس. واحد ال village صغير هاي تعطي prime تعطيهم 3 ملايين 4 ملايين ماتش، ودايت لهم شهرية تاع 30 مليون 40 مليون في الشهر. يلعبوا في الهوات قاعد تحت اقسام السفلى، وانت لاعب جاي من فرنسا professionnel من جاي تايا بيلعب لك باطل. انت كاع ما تجيش هذه في الراس كاع. ها الشيطان روح جيبوا لنا لعابه باغي نشوفوا l'équipe nationale. حنا بيبقى لاهي معاك انايا مشاكلك انتيا وزبلك معاك انت، ولا هادي زبلك روح دير تونس، روح بيعها ولا دبر راسك، خلينا l'équipe nationale وحدها. هذه هي. وحنا نقول لكم الله يجعل ربي يديك، ماشي يهديك، الله يجعل ربي يديكم، خاطر علاه كرهنا منكم، عيينا الهداية الهداية ما بغيتوش نعلو الشيطان. هما الله يجعل ان شاء الله بربي يبعدكم على الجزائر. والله كيما راكم خادعين ربي يخدعكم في صحاحكم ان شاء الله بربي. هذه هي. تحية الجزائر.